السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. اذا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة ما تنسوش تشتركوا معنا في القناة بالضغط على زر الاشتراك، الزر الاسود اللي كاين اسفل الفيديو، وفعلوا زر الجرس باش تبقاو توصلوا دائما بالجديد ديال الموديلات الجلابه والقفطان المغربي. اليوم جبت لكم تشكيله رائعة ديال الجلابه المغربية، يعني موديلات متنوعة وراقيه، اخر ما كاين في الجلابه المغربية. الجلابه كاين موديلات مخدومين بالرنده وكاين موديلات مخدومين بزواق المعلم. كنتمنى ان شاء الله تشكيلات تنال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو كيف العادة ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب، زر like، باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم اخر الموديلات ديال الجلابه والقفطان المغربي. كما كتشوفوا الجلابه مخدومة بالرنده، يعني الرنده راقية، مخدومة بالحصيره باللوينات. كما كتشوفوا الموديل ديالها جلابه deux pièces، التحتاني بالثوب ديال الموسلين. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش كذلك تضغطوا على زر الاعجاب، زر like كتشجيع لنا باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم اخر الموديلات ديال الجلابه والقفطان المغربي. ما تنسوش تخليو لنا تعليق وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك والواتساب لكي تعم الفائدة على الجميع. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.